رمضان كريم وينعاد عليكم بالخير واليمن والبركات. وتحليتي لكم اليوم هي المشبك. أول شي بحضر القطر لأنه بدي إياه بارد. على السميد الخشن بننزل السميد الناعم الفرخة، معلقة النشا والمواد الجافة اللي هي السكر، الخميرة، رشة ملح ورشة قرفة، وبنحرك. بنضيف عليهم كاسة حليب دافي، وممكن نستبدلها بلبن رايب أو حليب بودرة، وبنحرك. كاسة مي دافية وبنحركن مع بعضهم. أول شي بتكون عنا الشكل مرمل، بنضيف تاتش الماء زهر وبنعجن بإيدينا حتى نحصل على العجينة بهالشكل هذا. بغلف بالنايلون ومنشفة وبتركها لمدة ساعة لترتاح. هذا شكل عجينتي حيكون. بعبيها بال piping bag وعلى زيت حامي على الوسط ومنه غزير كتير كرمال لا تسبح معنا العجينة. بنشكلهم بهالطريقة هاي وبتركهم كل جهة مدة دقيقة ونص لدقيقتين لحتى أحصل على لون ذهبي غامق. بسقطهم بالقطر مدة 3-4 دقايق وبعدين بشيلهم على المصفاية. ويلا على ال taste time. حضروا القهوة العربي أو القهوة التركي واعزموا الغوالي وجربوها كتير رح تعجبكم، وصحة وهنا على قلوبكم. وبس والله.